I just wanna go. ازيكم يا اخواتي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بص يا اسطى، انا شايف طريقه الارقام، فك الارقام اللي انا نزلتها وقفت كان على بسم الله ما شاء الله فيو حلو الوقت. تمام. فالنهارده في ناس كتير بتقول لي يا اسطى، هو انت ما تفكش على ارقام مصريه ليه؟ ما الارقام الفك ممكن تفك بسهوله. طب اقسم بالله لا فك لكم رقم انت تعالى يا اسطى نشوف الرقم وبطريقه، يعني مش هتحتاج تعمل كود ولا هتدخل تعمل حاجة، هتدخل تكتب رقمك بس. كل اللي طالبه منك تكتب رقمك، تعمل اشتراك وتعمل لايك. ده كل اللي طالبه منك، وبسيب لك لينك لينك شات تحت لو عاوزت مني اي حاجة. حط الرقم كده يا حبي. بص كده يا اسطى، لقد تم حظر من استخدام الواتساب. يعني طاير. ناخد سكرين شوت. تمام يا اخويا. اشتراك عشان البرنامج يفتح. تمام. طبعا نستنى هو بيحمل، يعني هنستنى يفتح. فتح معنا اليوتيوب. طبعا هيفتح على قناتي، لكن مش تشتركوا في قناة حد تاني يعني. اهو يا اسطى، يعني كنت منزل البند بتون جيميل من نسخ عكس، مش عارف الناس ما حبتوش، ما كانش عارف فيو، لكن فك الارقام على فيو، طريقة حظر الارقام على فيو. طب خلاص ننزل طريقة فك تانية بقى طالما الناس عايزاها، ولا ناس كتير طايرة يبقى نفك الناس. دول اخواتي الاتنين. لو انت من اليمن هتحط زي 967، من السعودية هتحط رمز الدولة بتاعك، من المغرب كل طبعا الدول فوق راسي. حط الرقم وهنشيل الفواصل، أهم حاجة نشيل الفواصل. تمام، هنشيل الفواصل كده اهو. اهو يا اخويا، وهتضغط اضغط يلا عشان يتفك في ثانية. ده كل اللي هتعمله يا اخويا. يعني شوف اداة البرنامج حلوة وحاجات رايقة كده، مش اللي هو هدخل اجيب كود وبعد كده انسخه، هدخل اجيب كود واحط. لا يا عم، هو هيحط لك كل شيء، مش هتحتاج انت في اي حاجة. هيكون كاتب لك الموضوع وادي رسالة السبورت وادي الكود وكل حاجة. تمام. هنقوم محددين بس الجيميل اللي هنبعت منه. طبعا انا اختار الجيميل ارجع لكم. بعد ما حددنا الجيميل تمام يا اخويا، في ناس ممكن تقول لي يا بوب انت بعته وممكن تكون فكت النمبر، صح؟ اللي انا قفلت الفيديو. طب تعالى كده يا اخويا عشان برضو اثبت لك ان النمبر لسه طاير. تمام. في نسخة الاعمال اهي، خش كده على نسخة الاعمال. عشان انا بص يا اسطى، طبعا انا مش هكون باعت للنمبر واقول لك ده اثبات. طب فين الرد؟ ما مش هديك اثبات الا بالرد. تمام يا حبيبي، انا كده زي الفيديو اللي فات فكيت النمبر بالرد قدام عينيك اهو. لاسك. تمام. يحمل بس. الرقم طاير اهو يا اسطى، اهو التالي تاني. لا تقول لي يا اسطى انت بتكذب، الرقم طاير. تعالى كده يا اخويا، خش على الرسالة على طول نبعتها بقى. تمام. هندخل كل اللي هنعمله هنعمل ارسال. تمام. ندخل على النسخة بتاعنا، احنا عملنا ارسال مش عايزين اي حاجة تاني. تمام. كل اللي نعمله نعمل ليس الآن، نعمل الموافقة والمتابعة. الرقم بتاعنا تمام لسه طاير. طب يا عم الباب اقول لك اهو يا اسطى لسه، وانا لسه طاير. تمام. طب استنى بقى اهو يا اسطى لسه. تعمل معاك كده. تمام. فطبعا هنستنى مش هقفل الفيديو الا لما الرقم يتفك. تمام. استنى الشركة ترد عليا.
تمام يا اخويا. طبعا انا مستني رد الشركة بس. تمام. لو الشركة اتأخرت معاك، يوم ما اتأخرت تبقى 10 دقايق، مش كتير قوي يعني. 10 دقايق برضه مش اللي هو وقت كتير، فاهمني. كل اللي احنا مستنيينه دلوقتي رد الشركة، كل ان الرقم يتفك. تمام. انا طبعا مستني الشركة ترد عليا هنا اهو، النمبر يتفك. طب انا مستنيين رد الشركة يا اخويا، اول ما ترد عليا افتح الفيديو. طيب. تمام. الساعة دلوقتي 8:15. تمام. نشوف هترد امتى وافتح الفيديو. ورجعت لكم تاني يا اخواتي بعد ما انا قفلت الفيديو الساعة 8:15. بس كان ورايا شغل ولسه مخلص ولسه راجع. تعالى كده نشوف هسه الرقم. استنى النسخة نفتح. تمام. ليس من موافقة المتابعة، استخدام رقم آخر. حط الرقم اللي كان طاير. ارجع في أول فيديو وشوف الرقم يتفك يا اسطى. تمام. تعالى كده نشوف كده ايه الرد بتاع الشركة اللي هتقولي اللي هما يعني ضحكت عليكوا، او اللي هو انا فكيته من جيميل تيم. تمام. هو ده اهو. بيقول لي بقى مرحبا، شكرا على رسالتك. رصدنا نشاط حسابك باعتباره إنتاج شروط الخدمة لدينا، وتم حظر رقمك وانطلاق من تقديرنا لمستخدمنا، فإننا نعتذر عن أي لبس أو إزعاج قد يكون ناتج عن هذا. بعد مراجعة من نشاط حسابك أزلنا الحظر عنه، يعني الرقم فك. وادي الرسالة بتاعنا اللي أنا مغيرتش فيها حاجة. رد عليا امتى؟ أقولك أهو يا أخويا، رد عليا الساعة 10 بالظبط، يعني قول ساعة وربع. ساعة وربع بالظبط رقمك بيكون مفكوك، بس اللي هو بيفك. تمام. نكون كده خلصنا الفيديو بتاعنا. كل اللي انا طالبه منك انك تعمل اشتراك ولايك وتكتب لي كومنت كده من قلبك. بس كده اكون خلصت الفيديو معاكم، وسلام.